وين تحب تمشي؟ علاش تحب تمشي التراجي؟ هكاكا. شنو هكاكا؟ هكاكا قاعدة تحب تمشي للتراجي؟ علاش عندها اليوم تراجي؟ عيد ميلاد. عندها عيد ميلادها؟ ايه، وانت توا تبكي على التراجي. برا امشي العب في الدرجيحة بحذا دار بابا عزيزي ولا برا دلاش. الدرجيحة أقوى من التراجي. اخي الدرجيحة، مش انت تحب درجيحة برشا؟ شنو الدرجيحة اقوى من التراجي هاي؟ علاه تحب تراجي برشا انت؟ يعني تحب التراجي، حب حاجة أخرى. هكاكا. شنو هكاكا؟ حب التراجي توا بالسيف. هكاكا قلت لك. شكون تحب انت؟ التراجي. قداش تحب؟ برشا. قداه برشا؟ برشا. إي بيضا، علاش تبكي انت؟ خاطر نعمل التراجي. وين باش تمشي لها التراجي؟ وين باش تمشي لها؟ ما عرفت كنت نمشي للعيد ميلاد. تحب تمشي لعيد ميلاد؟ sûr؟ اي. باهي، ما عادش تبكي، ما عادش تبكي. انا حاسس فيك. بتزيد تبكي؟ انا نقول لك ما نجمش نهزك معايا، راه امشي غدوه. امشي غدوه. ليه ليه ليه؟ تحب تمشي اليوم؟ ليه؟ من وقتاش تحب تمشي؟ نحب نمشي تو. تحب تمشي توا للتراجي؟ توا نزلنا في الصباح راه. الصباح لازم نمشيو فيه التراجي. يا بنتي توا انت تعرفها التراجي؟ اي. شنو لونها باهي؟ ملولة اصفر واحمر. باهي، شكون يلعب في التراجي؟ اذا انت حكيت مع سومان شيء او ممكن تكون سومان. شكون يلعب في التراجي؟ شو؟ التراجي قد تلعب. مش توا تلعب التراجي، ماهيش قاعدة تلعب توا التراجي. يا نادين باهي، علاش تبكي انت توا؟ لما نمشي. باهي التراجي يقولوا لها ابيض واحمر، راه ابيض واحمر. إذا طول لونه ابيض واحمر. من التراجي شنو لونه؟ اصفر واحمر. اصفر واحمر؟ اي. بالحق؟